أنا Yassine Trabelsi, 25 ans. Je tiens à remercier aussi champion olympique, les championnats de, les championnats du monde, إن شاء الله باش تكون في Pékin. Donc نتمناو لها حظ سعيد في ال compétition نتاعها. نعرفوا les hauts niveaux وال championnat du monde تستحق برشا concentration وكل شيء وخدمه. Donc voilà, aujourd'hui je suis avec Citroën. Je suis très fier d'être avec Citroën. Et je partage avec Citroën, je partage avec eux les challenges, le respect des valeurs. Et le respect des valeurs. Et voilà. Comment? بديت à l'âge de 8 ans في ميغرين حي شاكر. Donc حومة عربي كما نعرف الناس الكل، مع l'entraîneur نتاعي اللي هو موجود يتواجد بحذاكم، انور بالخضر، قدموا له تحية على الحضور نتاعو. Donc الحكاية كيفاش بدات، اللي انا معناها مشيت للجمعية ديت، قبل ما تكون جمعية كانت قاعة خاصة، بعديك ولات جمعية. بابا الله يرحمه هو معناها اللي شجعني برشا باش نعمل تايكوندو، باش نعمل sport هذايا. كنت نقرا قبل في المكتب معناها primaire، وهو اللي عندي صاحبي يقرا معايا قال لي معناها اجا معانا، علاش ليه ما تجيش تعمل معانا sport وتعمل معانا تايكوندو؟ قلت له شنو هي تايكوندو؟ قال لي اجا وتشوف. مشيت نشوف التايكوندو، وضع عجبني برشا. بابا قيدني في التايكوندو، كنت ندفع قبل 7000 معناها 7000 par mois، ومن بعديك بشوية بشوية ولات جمعية. Mais bon وخدمنا برشا، عاوني برشا ال coach نتاعي وال famille نتاعي وقفوا معايا، زاد معانا خويا لهنا يعني كمال ترابلسي، قدموا له تحية زاد. Donc كملت مع les entraînements تاعي في les clubs، ومن بعديك بشوية بشوية بديت نعمل les médailles au niveau national. من بعد j'étais sélectionné avec مع l'équipe nationale، بديت نخدم مع l'équipe nationale بشوية بشوية، وصلت عملت médaille في ال championnat du monde، médaille de bronze. بعديك عملت médaille كيما حكى سيباستيان، médaille في ال championnat d'Europe des clubs، c'était médaille d'or. ربحت quelques des opens كيما l'Open de Belgique، ربحت l'Open de Croatie، ربحت d'autres Opens زاد، عملت فيهم des médailles d'or، des médailles de bronze، des بحذانا des médailles نجمو بعديك نشوفوهم. Donc voilà ال parcours نتاعي ما كانش ساهل، كانوا شوية معناها des soucis كيما حكى سيباستيان، les billets وكل شيء، معناها كنت نعمل في برشا des escales، وكانوا شوية معناها des مشاكل نتاع فيزا نتاع كذا، معناها حاجات اللي كانوا معناها ينحيولك برشا énergie négative اكثر منها énergie positive باش تحضر لل JO. ومن بعديك بعد championnat du monde مشيت لل club نتاعي en Allemagne، c'était le contact مع avant championnat du monde، حكيت معاهم كل شيء، قالوا لي OK y a pas de souci، معناها تجي باش تحضر ال Jeux olympiques معانا في ال centre هذايا، معناها فيه des champions aussi champions du monde، فيه deux champions غاديكا في des centres يحضروا هما معناها نفس l'objectif هو les JO. Donc بديت نخدم مع les clubs هذايا، الحمد لله معناها j'étais le premier في ال ranking mondial. وتويكا كي زادوا les points تاع les Jeux asiatiques، خاطر صار les Jeux asiatiques العام اللي فات، تويكا en position numéro 2. Donc نحنا نستناو les Jeux نتاعنا ان شاء الله، les Jeux africains باش تصير في برازافيل كونغو. Donc voilà غاديك ان شاء الله نعمل les 40 points تاعي ونرجع في ال position نتاعي numéro 1 mondial. Donc voilà le parcours نتاعي. Donc les difficultés كيما حكى سي لطفي ال manager، سي لطفي ال manager زاد les difficultés اللي حكى، قال فما des difficultés معناها صاروا وحاجات معناها اللي خلاتك ما تنجمش تقدم. و voilà احنا معناها اللي ناخذوا ال challenge ونخدموا ونقدموا، même si معناها تصير des défaites. والربح والخساره، donc هذايا في sport و c'est ça معناها le sport. Donc نحن نخدموا ديما باش نقدموا وديما ان شاء الله نوروا تونس ونعملوا des médailles ان شاء الله على قريب، نحضروا في ال JO ان شاء الله، ربي يسهل. Rendez-vous ان شاء الله les JO 2016, c'est l'année prochaine. Je tiens à remercier tout le monde اللي حاضرين الكل، يعطيكم الصحة. Les coachs نتاعي زاد قاعدين التالي، مرحبا بكم الناس الكل، يعطيكم الصحة. Merci beaucoup, merci à tout le monde.